بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا الدرس ديال المعادلة، عندنا كور ديال لي زيكواسيون اللي الاختصاص خاص بالثامنة اساسي. اذا في هذا الدرس تاع الثامنة اش غنطريطيو؟ غنشوفو لي زيكواسيون بروميي دوغري، معادلات من الدرجة الأولى، بحال مثلا هادو اللي كيبانو لكم نتوما هنا، هادو كنسموهم معادلات من الدرجة الأولى. عندنا الأس هنا هو واحد، هادي معادلة من الدرجة الأولى الدرجة الأولى، وهادي كذلك حتى هي الدرجة الأولى، وكذلك حتى هادي من الدرجة الأولى. وغنطريطيو عاوتاني لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري، ولكن غنشوفوها كا بارتيكولير، ما غنديروهمش كاملين، ما غنطريطوش كاع لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري، يعني معادلات من الدرجة الثانية. كمثال بحال هادي هنا كتشوفوا هاد المعادلة، عندنا هنا الأس تكون عندنا هنا جوج، يعني أن هادي من الدرجة الثانية. هادي إكس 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 الأس تاعها هو واحد واحد واحد، كنقولها من الدرجة الأولى. في الاخير غنشوفوا لي بروبليم. اذا اش عندنا حنا في هذا الكور ديال ليكواسيون؟ عندنا ليكواسيون دو بروميي دوغري، لي زيكواسيون دو دوزيام دوغري كا بارتيكولير، اي فينالمون غنشوفوا لي بروبليم. اذا نبداو على بركه الله. اذا اول حاجه غنبداو بها هما لي زيكواسيون دو بروميي دوغري. اذا قبل ما نبداو لي زيكواسيون ديال بروميي دوغري، ولا بدا اون فا فير ان بتي رابيل، واحد الخاصيه اللي جد مهمه اللي خاصنا نكونوا عارفينها. عاد ندخلوا لي زيكواسيون. هاد الخاصيه اش كتقول لنا؟ كتقول لنا ا اكس بروبريتي ان، كاينه ما نكثرش عليكم، كاينه بروبريتي وحده هي اللي غنخدموا بها، هذه نيت ا اكس ايكال بي، لانه باغ اكزومبل ملي كيكون عندنا دي زيكواسيون باغ اكزومبل فيهم لي بارونتيز، يعني في معادلات فيهم اقواس، ولا فيهم مثلا دي فراكسيون 3 سين دومي فوا 2 اكس اكسيتيرا. ملي كنديرو ديفلوبمون وكنديرو دوك لي زيتاب، يعني ملي كنشرو هادو وكنديرو داك المراحل، ولا بدا كنوصلوا واحد ليطاب الاخرى. هاد ليطاب الاخرى اللي كنوصلوا لها هو انه كيغيس فقط كيبقى لنا ان نومبر هنا، مثلا نقولوا بقى لنا في الاخر 3 اكس ايكالا 7، ولا شي كواسيون اخرى فيها مثلا فراكسيون بليس فراكسيون فوا اكس الى اكسيتيرا. وملي كنديرو لو ميم دونيميناتور وكنوحدوا المقامات وكنتما غادي كنوصلوا للاخير، مثلا نقدر نوصلوا مثلا 7 على 2 اكس باغ اكزومبل ايكالا موان 3. اذا هذه اللي كاينه هنا وهذه اللي كاينه هنا ils se ressemblent beaucoup à cette propriété. اذا عندنا a x égale b, a égale 3, b égale 7. dans cet exemple a égale 7 sur 2 et b égale moins 3. alors ملي كنوصلوا للكلمات حافظينها 3x égale 7 كيقول x égale 7 sur 3 بيان. لكن هنا كيقول لك اكس تا هما كتجيهم ساهله، كيديروا ستار كيدير موان 3 كيدير الفوق، وهذا كيهزو كامل كيديروا لتحت 7 سيغ 2. ولا بغيت تخليها بحال هكا خليها بحال هكا مزيان سي بون. بغيت تكملها كملها موان 3 فوا لانفيرس 2 سيغ 7، mais on sait déjà moins 3 fois 2 égale à moins 6 sur quoi sur 7. وكنقولوا هذا هو الحل اللي كاين. ولكن بارفوا راه كيبقى لينا بعد نوبه بلاصه 3 تقدر تبقى لنا 0، تقدر بلاصه مثلا هنا في الاخر تبقى لنا 0 اكس تقدر تخرج لنا 0، تقدر نخرج لنا مثلا 3 على 2 اكس مثلا تساوي 0 اكسيتيرا، ولا نحيدوا هذا المشكل. اذا نبداو بهاد البروبريتي اللي قلنا. اذا الوغ ا اكس ايكال بي، اون ا دو كونديسيون جوج شروط. اذا كانت ا سي ا est différent de 0, la solution unique. La solution unique. يعني حل وحيد. لا سوليسيون حل unique وحيد، يعني عندها حل واحد. يعني الا كانت نفس ليكواسيون خرجت من تلميذ اخر خرج لي عدد وكانت لا سوليسيون هي عدد اخر، عنده خطا. يعني كاين حل واحد unique اللي هو الحل والمعروف. بحال هاد الامثله دي زيكزومبل اللي كنا درنا هنا. باغ اكزومبل 3 اكس ايكال موان 2، دونك اكس ايكال كوا موان 2 سيغ 3. هذا راه هو ا وهذا هو بي. هنا موان 2 سيغ 3، موان 2 هي بي، 3 هي شكون؟ هي ا، صافو دير هي بي سيغ ا. اذا اش غنقولوا هنا؟ الا كان ا اي ديفيرون دي زيرو، الوغ حل واحد اكس ايكال بي سيغ ا. ولكن لا دوزيام كا لا كان ا ايكال 0. باغ اكزومبل نشوفكم اش حديروا نتوما نيت. مثلا عندنا باغ اكزومبل عندنا واحد ليكواسيون بديتي كدير لي زيتاب تاعها، كتوحد المقامات ديالها، كتنشرط كدير ديفلوبمون مزيان صحيح، وصلتي حتى الاخر لقيتي مثلا ا ايكال 0 باغ اكزومبل 0 اكس ايكال 3. الوغ واش غتقول لنا فيها لا سوليسيون؟
واش نقدروا نقولوا اكس ايكال 3 سيغ زيرو؟ فو، on ne peut pas écrire زيرو ودينوميناتور ما عندهاش حق نكتبوا زيرو. علاش ما كنكتبوا الزيرو في المقام؟ لان الا قسمتي 3 على زيرو راه ما كاين، على قسمتي 3 على زيرو راه ما كاين حتى عدد ضربوا في زيرو عطاك شكون؟ 3. داكشي اش كنقولوا راه ما يمكنش. اذا اش نديروا في هذه الحاله؟ كنرجعوا الكتابه ديال 0 اكس كتساوي 3. شنو هي 0 اكس كتساوي 3 في الاصل ديالها؟ 0 اكس ايكال 3 سي 0 فوا بوانتيي ايكال 3. ça veut dire on va chercher un nombre on va multiplier par 0 et donne 3. شكون هو هذا العدد اللي كتظنوا نتوما نضربوه في 0 عطينا 3؟ لو قلبوا على شي عدد في راسكم مثلا 5 في 0 0 6 في 0 0 7 في 0 0 وانا عندي 3. اذا ما كاينش. اذا شنقولوا في هذه الحاله؟ با د سوليسيون. اذا من يبقى لي هنا 0 ويكون هنا شي عدد كنقولوا با د سوليسيون. هي القاعده اللي باغي نشرحها لكم هنا. دونك الا كان ا ايكال 0 اي بي ديفيرون دو 0 بحال هذا المثال 0 اكس تساوي مثلا ناقص 12 على بار 3 سيغ 3 ولا ما كاين حتى عدد غضربو في 0 عطاك هذا العدد. الوغ اش غنقول في هذه الحاله؟ با دو سوليسيون. العربيه معروفه ليس لها حل. ولكن الحاله الاخرى مثلا الا كان عندكم الصفر بقيتي تخرج شي معادله لقيتي 0 اكس كتساوي 0 تلفتي رجع للاصل. شكون هي اكس؟ هي بوانتيي 0 فوا كوا دون 0. شكون هو العدد نضربو في 0 عطينا 0 5 في 0 0 6 في 0 0 اي عدد كنقلب عليه دابا في راسي كنضربو في 0 كيعطيني 0. اذا تو لي نومبر. اذا الا كانت ا تساوي 0 هذا يساوي 0 اي يعني و بي ايكال 0. اش كنقولوا في هذه الحاله؟ شنو هو الحل ديالو؟ الوغ لا سوليسيون اي تو لا سوليسيون اي تو لي نومبر اي تو لي نومبر. حلها هو جميع الاعداد. كنا كنهضروا على الاعداد الحقيقيه، الاعداد الحقيقيه كنا كنهضروا على الاعداد الجذريه، الاعداد الجذريه كنا كنهضروا على الاعداد الكسريه راه هي الاعداد الكسريه. دونك ريزومي يعني تشدوا دابا هاد الخاصيه هذه هنا وغتنقلوها عندكم في واحد الورقه وديما ترجعوا لها. لما تبغي تخرج شي معادله شوف في الاخر اش خرج لك. اين وحده من هاد الحالات واش خرج لك هنا زيرو ولا هنا زيرو الى غير ذلك، واش خرج لك ما زيرو. هو المشكل يمكن كيوقع عندنا فقط من ا كتساوي زيرو. اما ان فوا بان لكم هاد العدد اللي حدا اكس ما كيساوي الزيرو راه ما كاين حتى مشكل. مثلا ندير لكم باغ اكزومبل مثلا 5 اكس كامل خرجت لي مثلا 5 اكس يساوي 3. هنا هي ديال اكس تساوي 3 على 5. مثلا في الاخر خرجت لي سيدي 5 اكس ايكال زيرو كاع هنا ما سوقيش. انا عندي المشكل فيه في ا. لاحظتوا هنا كونديسيون من على ا هذا كاع ما كديهاش فيه ما سوقيش فيه. حنا كنسوق له شكون هو ا. الو ا عندنا ديفيرون زيرو ما نعقلش عليه اكس ايكال كوا 0 سير 5. اذا كنظن نديرو بوز نقول هاد العمليه اللي كاينه ونتوكلوا على الله نبداو نخرجوا في هذاك سميتو ليزيكواسيون اللي عندنا تما. اذا كنظن كدرتو راكم درتو بوز ومسحتوها. اذا غنمسحوها نبداو نطريطيو في ليزيكواسيون هذا. الو باغ on va prendre le premier exemple. On a quoi? 5x moins 8 égale à 7. Alors pour résoudre cette équation, quand je vous dis un égal. Alors on a deux côtés. On a le côté A et le côté B. Pour résoudre cette équation, il faut rassembler les inconnus. Mais quand on les inconnus, on les fait en x. On les inconnus. ولي كوني شنو هما لي كوني؟ هما اللي كنعرفوهم ديجا كنعرفوهم هما موان 8 اي 7 ماشي 7 راه بلوس 7 راه كاين واحد لو سين هنا. اذا لي زانكوني غنديرهم لا غوفا راسومبلي دون لو كوتي اش ا ولي زانكوني غنديرو لي كوني غنديرو في بي. الو نمسحو هادشي اللي كاين هنا ولا نعاودوها. 5x moins 8 égale à 7. Donc 5x غتعود هنا moins 8 البلاصه ديالها او بيان غتمشي للجهه الاخرى لوتر كوتي. ولكن il faut changer اش لو سي. moins 8 va changer لو سين. هادي غتجينا تولي بليس 8. هادي لا كونديسيون اللي كاينه اللي هو تيا من لهنا ولا من لهنا ما كنبدلوش الاشاره. ديتها لوتر كوتي ولا ديتها لهاد الكوتي الاخرى كون va changer لو سين.
7 لو سين اللي كاينه هنا راه باينه، الاشاره اللي كاينه شكون هي؟ زائد 7. اذا كتبقى 5 اكس ايكال دونك 5 اكس بلس 8 بلس 7 دونك بلس 15. وعندنا هذه كتشبه ديك القاعده الاولى، عندنا هذا كيخالف زيرو، دونك اكس ايكال بلس 15 سير 5 اللي هي بلس 3. اذا لا سوليسيون de cette équation est plus 3. نشوفوا سميتو ليكواسيون الاخرى بما كتبتو. وي الوغ لوطخ ايكواسيون سي اذا تكونوا كتبتوها نحيدو هذه. وانا ما تمنيت انكم كاع انكم ديروا بوز وتخرجوا عاد تشوفوا الحل، بحال مثلا التلاميذ اللي كيفهموا يدير بوز يدير هنا وعاد يشوف راسو صح. نتمنى انكم درتوا هذه القضيه. نبداو في الثانيه موان 7 اكس موان 6 ايكال 12 اكس بلس 3. Alors d'abord on va faire égal les inconnus اللي كنشوفهم اللي فيهم اكس، عندنا هذه 2 اكس، لي كوني اللي معروفين عندنا المعالم موان 6 بلس 3. إذا لي بلاص ديال موان 7 اكس 2 اكس يكون في هاد الكوتي، وموان 6 بلس 3 يكون في هاد الكوتي، ولكن ديك لا كونديسيون اللي عودناها ما تبدلش إشارة، ولكن الدير الأخرى كتشونجي لو سين. إذا بداو موان 7 اكس تعودنا هي موان 7 اكس، موان 6 لوطخ لأن ما فيهاش اكس سي ان كوني، إذا ندو هنا elle va changer le signe تولي بلس 6. 2 اكس كاينه في كوتي الاخرى، يعني هاد تساوي كاينه في كوتي الاخرى، ولو سين تاع هنا راه هو بليس، مي غنجيبو هنا تولي موان 2 اكس اي بليس 3 غتعاودني حتى البلاصه ديالها تبقى هي بليس 3. مي كنوصلو هنا اش كنديرو فاكتوريزاسيون التعميل، عندهم لو ميم. كنشوف اكس اكس اون اوفري بارونتيز يكري اكس، هاد لوبيراسيون هاد العمليه كنسموها التعميل. لو فاكتور اللي هو شكون هو اكس، نعاودو بالنسبه للتلاميذ اللي ما كيفهموش التعميل حيد اكس اكس كتبها هنا، ومن بعد هاد العمليه اللي كنقول لك فيها دابا راه هي التعميل. كتحيد اكس اكس كتكتبو مره واحده هنا، ودوك الاعداد اللي شاطوا لك كتبهم من الداخل، راه هذا هو التعميل. اذا تبقى عندنا موان 7 موان 2 بليس 6 بليس 3 راه كنا كنعرفوها هي بليس 9، وتكتب بليس 9 كتبها وتحيد بليس نحيد. الوغ موان 7 موان 2 موان 7 موان 2 ديت لك 7 وديت لك 2 هي موان 9. موان 9 اكس ايكال شحال 9، دونك اكس ايكال 9 سير موان 9. انا ديما ما نفكر بديك القاعده اللي قريتكم النوبه الاولى حتى يخرج لك صفر حدا اكس، في الاخر يخرج لك صفر. اين فوا ما يخرج لك صفر حدا اكس، ماشي هنا يخرج لك صفر حدا اكس، تفكر ديك القاعده ديال قبيل وما عمرك غتخاف. غتولي لانه بعد النوبه لي زيكواسيون كنقولوا عندهم ثلاثه الحلول، اما ان سول سوليسيون او بيان با دو سوليسيون او بيان تو لي نومبر. يعني معادلات راه اي معادله عندها ثلاث حوايج في الحل ديالها. اما عندك في الاخر دير معادله وتخرجها حتى الاخر، في الاخر غنسمعوا منك كلمه واحده، اما عندها حل واحد تعطيه لينا، او تقول راه ما عندها حتى حل، او تقول لنا راه الحلول تاع جميع الاعداد. تفهمنا؟ وهذا جميع الاعداد اللي كيشكلوا المشكله هو وداك الحل ما نفكروا حتى يكون خرج هنا في هذه المرحله في هذه ليطاب خرجنا 0 اكس. اذا هنا كنكتبوا وتخليها بحال هكا، خليها 9 ناقص 9 وكتبها، ما بغيتش خليها كتي مجتهد، بغيت 9 9 شحال هي 1 ونطلعوا ناقص فوق هي موان زائد، وغنكتبوا هنا لا سوليسيون ديكواسيون اي موان زائد. ندير بوز ونقولها وشوف راسك فاش درتي فيه خطاتي. دابا ندوزو لا تخوازيام. إذا لا تخوازيام 3 fois x moins 2 égale 1 sur 3 fois 3x plus 6. Alors قبل ما نبداو افون كنشوف عندي هنا لي بارونتيز. ديما توجور ملي تكون عندنا ايكواسيون ديما كنسبقوا البروميير ايطاب اللي كانوا لي زيكواسيون كنسبقوا لي زيكواسيون سميتو كنسبقوا لي بارونتيز يعني ديفلوبمون. هذا اللي كنا بروميير دوغري. بعد نوبات كنديرو غوندر لو ميم دينوميناتور يعني توحيد المقام. عاد لي زيتاب اذا عندنا ليكواسيون هي هذه اش فيها هنايا في هاد الاقواس. اول حاجه كنفكر فيها انا دابا هي شكون هي ولا كتفكروا بها نتوما هي ديفلوبمون 3 فوا اكس و 3 فاش غنضربوها فوا 2. اذا 3 فوا
x moins 3 fois quoi 2 هاد moins هو فين درتو égal la même chose نضربو هذا في هذا ونضربو هذا في هذا égal 1 sur 3 fois 3x plus 1 sur 3 fois 6 كملوا العملية ديالنا بوسويفو لوطخ ايتاب 3 fois x كون هي 3x moins 3 fois 2 égal 6 1 sur 3 في 3x بالنسبة لهادي عندنا جوج حوايج إما نديرو 1 fois 3 égal 3 sur 3 sur 3 ولكن بما أنكم نتوما في التامنة كتعرفوا لا سامبليفيكاسيون إذا on va simplifier par 3 il vous reste 1 fois x ça veut dire 1 fois x c'est-à-dire x 1 fois b هو b 1 fois 2 هو 2 1 fois 0 égale à 0 donc 1 fois x égale à quoi égale à x plus 1 fois 6 1 fois 6 égale à 6 6 sur quoi sur 3 6 3 حنا كاملين كنعرفوها 6 على 3 هي شحال قسمتي 6 على 3 راه هي شكون هي جوج اذا هاد 6 على 3 اللي بقات لي هنا بحق ما هي الا اش جوج ما فهمتيهاش رجع تفهمها اذا قلنا 1 في 6 هي 6 و6 على 3 هي شكون هي جوج حنا وصلنا لديك المرحله ديال اش لي زانكوني بجهه ولي كوني بجهه اذا نكتبو هنا 3 اكس هاد موان 6 فين البلاصه ديالها هنا ولكن باش شونجي 6 قال بلس 6 هنا اكس غتجينا ولكن لو سين مخبينا واش شكون اللي ما كانش باين لينا هو البليس اذا ما جينا تولي موان اكس بليس 2 عاد هو بلاصتها هنا هي بليس 2 نديرو لا ميم شوز اون فا اش غنديرو هنا نعملو فاكتوريزي افيك اكس كنديرو قوس بارونتيز اكس حيت اكس ناش بقى لنا 3 اش كاين هنا موان اكس اكس شكون هي اكس في الحقيقه راه اكس هي 1 فوا اكس اذا لا حيدتي اكس اش كيبقى لينا 1 اذا بلاصه اكس اش يبقى لينا ردوا البال هذه بزاف بزاف سيرتو فاكتوريزاسيون كنا درناها في الدوره الاولى ردوا بزاف لان هاد اكس حقا راه هي 1 في اكس هنا بلس 6 بلس 8 راه بلس 6 بلس 2 كتعطينا هي بلس 8 وبلس 8 راه معروفه هي 8 3 موان 2 1 موان 1 كنا كنعرفوها هي 2 اكس ايكال 8 دونك اكس ايكال 8 سيغ 2 وكنا كنعرفوا بان 8 سيغ 2 شكون هي 4 دونك لا سوليسيون دو سيت ايكواسيون et le nombre شكون هو 4 العربية حلو هذه المعادلة هو العدد 4 ما تنساوش هذه الجملة تكتبوها ما تنساوش هذه الجملة كتبوها ضروري لأن من القدام نطلعوا السانكيام ولا نطلعوا السيزيام ولا نطلعوا ولا باك الثانية باك غادي ديروا دي زانترفال غيكونوا عندكم هنا إذا مسح لكم هادشي اللي كاين هنا إذا ها لا السوليسيون ديال من هذه ديال الثانية إذا لما ندوزو دابا غندوزو الثالثة إذا اللي باغي ينقلها يدير بوز وينقلها غندوزو دابا لاش الثالثة درنا الثانية درناها الثالثة درناها دابا غندوزو الرابعة اللي زوينة اللي فيها اش اللي فيها الفراكسيون هادو كاملين كندير لكم دابا هاد العملية الأولى درتها لكم والثانية والثالثة والرابعة ما هما إلا زي زيكزومبل في لي زيكواسيون اللي عندنا درنا وحدة عادية درنا وحدة فيها الأقواس دي بارونتيز دابا عندنا هادو اللي فيهم فراكسيون إذا نكتبو هنا x plus 1 sur 4 plus x moins 3 sur 3 égale 1 moins 2x sur 6 de l'effraction. Alors, قبل ما نبداو هاد المعادله ليكواسيون اللي كيكون فيهم لي فراكسيون اللي كيكون فيهم الكسور اول حاجه غنفكر فيها شنو هي ما كاينش اقواس اذا غنفكروا شكون توحيد مقام لو rendre le même dénominateur عندنا 4 عندنا 3 عندنا 6 اذا شكون هو لو ميم دينوميناتور لو ميم دينوميناتور اللي هو اللي كتب التلميذ الجديد هو لو بي بي سي ام لو بي بي سي ام PPCM, ça veut dire le plus petit commun multiple. On va chercher le plus petit commun multiple de 4 et 3 et 6. العربية نقلبوا على المضاعف المشترك الأصغر ديال 4 و3 و6. بالنسبة للتلاميذ ما نساو المضاعف المشترك الأصغر نساو هادشي. غنقلبوا غنشوفوا هاد 4 و3 و6 غنقلبوا على شي عدد اللي غيتقسم عليهم ب3 وما يكونش فيه الفاصلة. يعني شي عدد مثلا ناخذ مثلا 6 كتقسم على 3 عطينا 2 ولكن 6 قسمت على 4 تعطيك 1 والفاصل. يعني شكون هو هذاك العدد
حتى لا تلفتي ولكن هاد الطريقه دي بيتون، هاد الطريقه هي راه صحيحه ولكن فيها كثرة الحساب. كتضرب هذا في هذا في هذا، كتقول 4 في 3 شحال؟ 12 ضربها في 6 78، وواحد المقام تاعك 78. ولكن بالنسبه للكلام راه تبان لهم بان المقام واحد ما بين 4 و3 و6 هو شكون؟ هو 12. علاش؟ لانه 12 كيتقبل القسم على 6 وكيتقبل القسم على 3 وكيتقبل القسم على 4. وكاين اللي فيكم اللي عايدينها ب 24 حتى هي صحيحه، ولكن حنا كنقولوا الصغر شكون هو 12. اذا لقينا بان المقام واحد لو ميم دينوميناتور ديال هادو ب4 ديال هادو ب3 شكون هو؟ قلنا هو 12. كنبداو العمليه ديال الكسر. ديال الكسر جد مهمه، تبعوا معايا. اذا لقينا ان المقام واحد هو شكون هو 12 ديال من؟ ديال 6 و3 و4. كيفاش كنديروا لها؟ كنبداو كنشوف 4 فاش غنضربها باش تبقى 12. فاش غنضرب 4 باش تبقى 12 غنضربوها فاش؟ ب 3. اذا غنضربوا الفوقاني لو نيميراتور اي لو دينوميناتور غنضربوهم فاش؟ غنضربوهم ب 3 بهذه الطريقه. كنكتب 3 فوا اونتر بارونتيز x بلس 1 سور 3 في 4 راه معروفه هي شكون هي؟ 12. اش كاين هنا؟ بليس. عاوتاني نفس العمليه، فاش غنضرب 3 باش تبقى 12؟ On va quoi multiplier 3 pour trouver 12. C'est 4. Alors on va multiplier le numérateur et le dénominateur fois 4. On va passer le مقام في 4. 4 fois x moins 3. là نحطو درت entre parenthèses. هذا درتو entre parenthèses. هذا entre parenthèses. سير كوا 4 ضربتها في 3 سي بيان سيغ سي 12. هنا عاوتاني 6 12. On va quoi multiplier 6 pour dans 12 fois 2. Et on va multiplier le numérateur, le dénominateur fois 2. 2 fois 1 moins 2x sur 2 fois 6 fois 12. Et après, on trouve qu'on a rendu le même dénominateur. يعني وحدنا في الأخير وحدنا لهم كاملين المقام. من هذه المرحلة التلاميذ حافظين واحد الطريقة. اش كيجي يدير؟ كيجي كيضرب لك مع كثرة التمارين وكيشوف داكشي شافو في السابعة وشافو في الثامنة، كيجي وكيضرب لك على 12 كيضرب لها ها وكيخليها تسطر الفوق. هنا صحيحة الطريقة، ولكن راه بعض النوبات راه خطأ. علاش؟ هنا في الرياضيات ما كايناش هاد القاعدة. شنو هي العملية كتخليني نحيد 12 و 12 و 12 هو نضرب هادشي كامل فاش؟ في 12. إذا ولا بدا لك تغدروا المرحلة الأخرى ولا بدا الدورة تقصر بحال هكا وتكتبوا فوا هاد اللي تحتاني 12. علاش كنديروا هاد العملية كاملة في 12؟ كنضربوها في 12 باش تجينا 12 مع 12 تحيد و 12 مع 12 تحيد سامبليفيا و 12 مع 12 كتسامبليفيا. وهذه شنو هو لا باز تاع من جات القاعدة؟ هي أننا كان عندنا أ كتساوي ب، أي عدد ضربتي في أ هو العدد تضربو في ب. ضربتي في هذا في السي هذا تضربو في السي. معنى إذا أعيد كنوصل أنا هنايا مزيان وحدنا المقام درنا بقى نحيدوها 12 ونكتبو، لكن التلاميذ كيجيو كيحيدو 12. صحيحة هي تجي تضرب لها 12 هنا وتضرب لها 12 ولكن سي ميو انك دير بين القوسين ضربها في 12 باش تبقى عمليه سليمه وطبقتي لنا القاعده. اذا مشينا 12 مع 12 بغيتي تضرب عليها دابا ضرب عليها بهذه الطريقه. هذا شكون يحبسك؟ وعاود كتب لنا نقول لنا هادشي الفوقاني عاود اكرير سو لا فورم 3 فوا اكس بلس 1 بلس 4. عندك تخربق لكم هاد في مع اكس في كوا اكس موان 3 ايكال 2 fois 1 moins 2x. كان خصني نكون يكتب x بهذه الطريقة باش تفرقوها. هاكا دابا قادينا كلشي ودابا راه ساهلة العملية. اش عندي؟ ديفلوبمون 3 fois x 3x بليس 3 fois 1 3 بليس شكون عندي هنا 4 fois h 4 fois x هي 4x بليس مع موان بليس مع موان. ردوا البال إشارة المعادلات. راه المشكل اللي كطيحوا فيه المعادلات هما جوج حوايج اللي عندكم، ما عندكمش ديفيكولتي مع المعادلات. اللي عندهم مشكل بالنسبه للتلاميذ كيفهموا مزيان، ولكن التلاميذ اللي عندهم مشكل مع المعادلات عندهم مشكل فاش؟ في لي سين. لي سين ما كيردوش للبال، وكذلك حتى فات غونتر لو ميم دينوميناتور توحيد المقامات كاين اللي ما ضابطوش. ما فهمتيش؟ رجع شوف كيفاش هاد 4 ولا 12 ومين جاتني هاد 3 ورجع شوف مين جات هاد 4 ورجع شوف مين هاد 2. غير تبعها. راه نعطيك مثال بحال اذا رجعونا 4 فوا اكس قلنا هي 4 اكس بليس مع موان اش كتعطينا موان 4 فوا 3 هي شكون؟ هي 12 ايكال 2 فوا 1 2 اش عندي هنا موان 2 فوا 2 هي 4 اكس. داخل ندير ايكال غاسومبل لي زيكس لي زانكوني اللي كاينه نفس العمليه كنا كنديرو قبيله، واللي ما فيهمش اكس ديرهم بالجهه الاخرى. ونبداو عندنا 3 اكس بليس 3 الدرجه الاخرى تولي موان 3
بليس 4 اكس غتهود هنا تبقى هي بليس 4 اكس، موان 2 غتمشي موان 12 غتمشي للجهه الاخرى غتشونجي لو سين تبقى هي بليس 12، موان 4 اكس غتكتب هنا غتولي هي بليس 4 اكس. اذا شنو هو لو غيست حتى حاجه ما بقات لنا 2 غندير هنا هي بليس 2. ديما في الاخر باش تعرف راسك كلشي درتي صحيح حسب لينا، وحسب شحال من خير ما عندك. مثلا عندنا 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6. اذا ما هاد القضيه باش ما تنسى حتى شي تيرم. ودابا نبداو هنا نكملو هنا. اذا عندنا اكس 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 كنفتح قوس كنكتب 3 بليس 4 بليس 4 اكس، هذا ما يسمينا فاكتوريزاسيون. 3 بليس 4 بليس 4 ايكال موان 3 بليس 12 بليس 2. 12 بليس 2 شحال كتعطينا 14. 14 بليس موان 3 هي 11. 4 بليس 4 بليس 3 هي 11. 11 اكس ايكال 11 دونك x égale à 11 égale à 1. Donc la solution est comme 1. مزيان. دابا ندوزو لا تروازيام بارتي اللي هي شكون هي 3x moins 5 fois 5x moins 3 égale à 0. قبلنا ندوزو لهادي. إذا نديرو هنا هاد الحلقة غادي تنتهي دابا هنا، نعطيكم شي أمثلة وما تخرجوهم ليا دابا نيت. دير بوز ونقول هادشي ديالك كنتي باغي تنقلو، مبغيتش تنقلو حنا نمسحوه. نعطيك عملية كتشبه هادي تا هي تنخرجوها هنا. دير لي فهم هادي يدير هاد العملية غتلقاو الفيديو تاعو اللي لتحت بحال هي نديرو باغ اكزومبل بعدا، ولكن هاد المرة ندير فيها واحد الحاجة جديدة، ندير فيها ناقص. ندير فيها ناقص هنا، شوف كديرو معاها باغ اكزومبل x moins 3 sur 2 moins x sur 3 égale مثلا 2 plus